ثم أدعو الأخ أمان أن يتفضل ويقدم خطبته، والمرجو منه مراعاة الوقت المحدد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي فضل شهر رمضان تفضيلا ونزل فيه القرآن تنزيلا، والصلاة والسلام على النبي الذي ذلل نفسه لربه تذليلا، وعلى آله وأصحابه وما بدلوا تبديلا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس من البينات والفرقان. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس من البينات والفرقان. يا إخواني في هذه الدورة الذين يبرزون هوة التمهل في اللغة العربية في رمضان، وأساتذة المجتهدين الذين يصرفون نفوسهم في تعليم اللغة العربية، والضيوف الكريم الذين جاءوا لسمع اللغة العربية، أنا أود أن أقدم أمامكم حول موضوع شهر رمضان، فأرجو منكم الاستماع بشوق ورغبة. من ناله داء دب بذنوبه فليأت في رمضان باب طبيبه. فخلوف هذا الصوم يا قوم اعلموا أشهى من المسك السحيق وطيبه. أوليس هذا القول قول مليككم الصوم لي وأنا أجزي به. أيها الإخوة الأفاضل، إن الله تبارك وتعالى فضل شهر رمضان على جميع الشهور. هذا الشهر شهر الفوز والفلاح، شهر التقى والنجاح، شهر الخيرات والبركات، شهر الحسنات والنفحات، شهر تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران، شهر الصيام والأيام. إن فضائل شهر رمضان كثيرة وردت في الأحاديث النبوية. فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه مرفوعا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الرحمة وغلقت أبواب النار وسفلت الشياطين. رواه البخاري ومسلم. فيا أزهار حديقة علم النبوة، اغتنموا أيامه ولياليه، فاجعلوها لله طاعة، ذكرا واستغفارا، جودا وكرما وعفوا ومرحما، فاستبقوا الخيرات. أيها السامعون، كتب الله تبارك وتعالى صيام الشهر الميمون على المسلمين ليكونوا به متضرعين ويقضوا حياتهم ابتغاء لوجه الله دون اتباع الهوى، ويتمتعون بنعمة تقوى الله ومخافته. فإن لم ينشأ الغرء بالصيام في المسلمين بل يكون غرضه رياء وسمعة وتظاهر أنفسهم مسلمة، ففي هؤلاء قال النبي صلى الله عليه وسلم: رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع، ورب قائم ليس له من قيامه إلا السهر. فلا تجعلوا أيام الصيام والإفطار سواء، بل اجتنبوا عن كثرة الكلام واختلاف مع الأنام. أيها الصائمون، تفكروا إن شهركم هذا قد انتصف، فهل فيكم من قهر نفسه وانتصف؟ وهل فيكم من قام فيه بما عرف؟ هل تشوقت هممكم إلى نيل الشرف؟ أيها المحسن فيما مضى منه تم، أيها المسيء وبخ نفسك على التفريط واللف. إذا خسرت في هذا الشهر متى تربح؟ إذا لم تسافر فيه نحو الفوائد متى تبرح؟ أخيرا أدعو الله تبارك وتعالى أن يعننا على الصيام والقيام
ويمتعنا ببركات رمضان، ويسلم لنا رمضان ويسلمنا لرمضان. لا أريد إطالة الكلام، أعود إلى مسك الختام، والصلاة والسلام إلى خير الأنام. أكتفي بهذا الكلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.